السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليكرون تاتش، ليكرون تاكتيل ديال انترا. الانبوكسين ديالها فوالا. الكرتونه اللي كتجي فيها هي هذه. هذا هو البوكس ديال الانترا، كتجي محطوطه هنايا ماشي هنا الداخل. كيجيو مع هاد لي دو سيبور هادو هما اللي كيادابطيوها على البواتي اللي كيكون ميرور. هذا هو البواتي ديالها فوالا سبيسيال. يجي عندك حتى بالنسبه الا كان عندك شي خشب ولا عندك شي بياتريز يمكن لك تركبو فيه وتزيرو بهاد المسامير هادو، سينو كتعطيه كيبنيو عليه هنايا، كيحفرو كيدخلو في وسط الحيط. فوالا عندنا عندك لا فلاش ديال الطوب. باغ كونطخ هادي ديال السد غنشوفو هنا ديال السد، هادي اللي كنشوفو دابا ديال 10 ديال السد. هادي ديالها ما فيهاش هذا، ما فيهاش سهم. سقسيها دخلتيها لداخل شوف راه كتدخل نيشان تموت فيها. فوالا هادي هي البوطه ديالها كما درتوها السد ديال السد هكا ولا هكا. باغ كونطر ديال 10 عندها لا فلاش ديالها، خاصها تكون كتشوف الفوق، صافي كتركب بحال هكا. هادي كما درنا هكا ولا هكا، هما بجوج يمكن تادابطا على البياتريز ولا الخشب ولا شي فينيسيون ديال الحيط. هادي هي البوطه ديال السد لا ميم شوز. الاخرى هادي السد ما كيجيوش فيها هادو، كتجي كتادابطا ديريكتومون. وهادو هما لي كونيكتور، هاد كيجي كونيكتور ديال 12 فولت ديال الكاينيكس، وهادو هما ديال لي زونطري و لي سورتي اللي غادي نشوفو تو دو سويت. فوالا هذا هما اللي شفنا. ناخدو ليكرون ديال السد هو هذا، وهذا ليكرون ديال 10. عمرش غنوقف بين هادشي شويه احسن. بجوجهم فيهم هاد لي فينيسيون كيتسمى الفريم، كيتبدل سا ديبون لو كليون. فوالا كيكون هنا الهندات هنا كيلصق فاسيلمون بهاد الطريقه هادي. حتى هما بحال كنشوفو هاي كتحيد الفوقانيه وكتحيد التحتانيه، كيتحيدو هادو داكوغ، كيلصقو هادو كتشوف فاسيلمون. ولي فينيسيون هما هادو اللي كاينين. كاين هاد لونوار هذا، كاين هذا اللي هو هذا بالنسبه لهاد قربوا شويه الكاميرا داكوغ. لي فينيسيون كاين هذا بالنسبه ديال 7 بوس بحال مذهب شويه. بالنسبه للصفر فينيسيون صفر هادو ميتال. وكاين ديال البلاستيك، كاين هذا الومنيوم بروشي. وكاين هذا وكاين هذا حتى هو بلاستيك. سا ديبون دا فينيسيون ديال لو كليون ديالكم. كاين دوطر فينيسيون اللي معندناش دابا هنايا، دابا نصورهم ونحطهم لكم ان شاء الله. داكوغ. هو بالنسبه لي كونيكتور ديال ليكرون لا ميم شوز بالنسبه ل 7 بوس و 10 بوس. اللي عندنا هو 12 فولت، تيخصنا لابد اليمونطاسيون اكسترن ابار الاليمونطاسيون كتجينا في ديال الكاينيكس. هذا الكونيكتور هو ديال الكاينيكس. انا كنحيدوه من هنايا باش تشوفوا هنايا كاينيكس بوس. وهذا ديال 12 فولت، عندك لو بلس و لو موان، وهذا ديال لاطير داكوغ. كنبرونشيو هنايا وتنديرو الكابل ريزو باش كنا باغيين نستعملو لو سيرفور اللي وسط منا. كما قلنا في التوتوريال اللي قبل، عندنا عندنا ليكرون وسط منها سيرفور داكوغ. سيرفور اللي يمكن لك عندنا لابليكاسيون غراتوي ديال انترا، يمكن لك تيليشارجيها سواء اي او سواء اندرويد وتاكسيدي للبروغرام اللي فيها باش تجيري الدار كامله. ابار سا عندنا واحد لي زونطري و لي سورتي هما اللي تشوفوهم هنايا. 3 اونطري و 3 سورتي. لي زونطري سون دي كونتاكت سيك، هما هاد لي كونيكتور هادو. هما هاد لي كونيكتور اللي كيدخلو هنايا. فوالا كونيكتور واحد هو هذا. هي كتكليكي هنا وكتدخل لو كابل. كتستعمل هاد لي كونتاكتور، هاد الكونيكتور هادو سواء بوطون بوسوار، سواء ديتيكتور، سواء اي حاجه يمكن لك تستعملها هنايا.
كديكلاريها في اللوجيسيال بحال اللي كنا شفنا. و ابار سا كاين تشوف هنا واحد اتش دي ام اي وواحد اليو اس بي. هاد ليكرون كنا نستعملوها، كنا نكونيكتوها افيك ان اكرون اكسترن. وهنا نديرو لا سوري الا بغينا نجيريو هادشي اللي عندنا لا ميم شوز اللي كنشوفو هنايا في وسط ليكرون ديالنا. لا ميم شوز اللي كنشوفو هنايا يمكننا نجيريو فيها تبقى نكليكو بصبعنا، كنكليكو بلا سوري. داكور. الوغ ندوزو نشوفو دابا، ندوزو نشوفو لي زيتاب اللي كاينين شنو يمكننا نجيريو بهاد ليكرون. بحال اللي قلنا قبل، يمكن لها نكونترولو بها اي حاجه اللي عندنا كاينكس عندنا في الانستالاسيون ديالنا. ستات شويه. داكور. اي حاجه عندنا في الانستالاسيون ديالنا بحال اللي قلنا قبل، يمكننا نكونترولو بها اي حاجه عندنا في الانستالاسيون كاينكس. ندخلو لانستالاسيون، الا كان عندنا باغ اكزومبل نوتر اون فيلا، يكون عندنا لي زيتاج وتدخل ليطاج وتدخل لا شومبر. اون فوا كتدخل لا شومبر كيخرج لك داكشي اللي عندك في لا شومبر، سواء عندك ليكليراج، فولي رولون، كليماتيزاسيون، على داكشي اللي عندك تمايا كيخرج لك هنايا. على غنو على عنده سيكسيون بوحديتها. الوغ في اللايتين كيخرج لك، سوبوزون حنا فواحد لا شومبر كيخرج لنا داكشي كله اللي عندنا هنا حنا درنا كلشي بحال اون شومبر وحده، البيرو ديالنا كامل. حنا هنايا في لاصال دو ريونيون. عندك كتشوف كنجريو هنايا ليكليراج فولي رولون كيعطيك ليطا نتاعو. ليطا كتعرفو واش شاعل ولا طافي. حتى الفارياسيون لا ميم شوز، عندك ان سيركوي دو فارياسيون كيعطيك هنا البورسونتاج وكيعطيك هنا ليطا نتاعو. داكور. هنا بالنسبه لي ريدو ولا لي فولي رولون لا ميم شوز، كيمكن لك تطلعو وتهبطو. حنا عندنا ما عندناش لي فولي رولون هنا في البيرو، عندنا درنا ان ايكرون بروجيكسيون وهو اللي درناه فولي رولون. انت كتشوف كيعطيك حتى لي طون تاعو. هادشي لا ميم شوز كتشوف هنا كتشوف في التليفون ديالك. من بعد نصايبو واحد نديرو واحد سكرين شوت ديال واحد اون بتيت فيديو ديال التليفون باش تشوفوا كيفاش كتخدم. هادي باش كتهبط فوالا كنقول لكم تسناوها كتهبط. وهنايا هي كيطلع هنا ليكرون. داكور. وبالنسبه لا كليماتيزاسيون فوالا هنا فاش كيبدا مازال ما شفتش لا هادي هي لا طومبيراتور هنايا اللي كان اجوستيوها. داكور. وهادي اللي كاينه في الامبيونط، هادي اللي كاينه دابا حاليا عندنا هنا في اللوكال. لا يمكن لك تطفي وكتشعلو. هادي لي فيتاس ديال لا فونتيلاسيون. هنا كتختار لا طومبيراتور اللي بغيتي، لو مود وحتى لوميديتي. كيمكن لك تعرف لوميديتي. هاد لي طومبيراتور هادي وهادي كناخدهم لي زاي سويتش. حتى من بعد نديرو نوتر فيديو اللي كتهضر على هادشي ديال لي زاي سويتش. هنا لتحت ديما كيكون عندك دي كوموند اللي كيحلو كلشي ولا كيسدو كلشي. بالنسبه للكليراج ولا الفولا رولون تفي كاع الضوا ولا تشعل كاع الضوا ولا تطلع كاع لي ريدو وتهبط كاع لي ريدو. ابار سا عندنا هنا واحد لا سيكسيون اللي كيمكن لك انت كتشوف تشعل كاع. كنديرو على اوبن اول، هاي شعلات لنا كلشي. كلوز اول، هاي دفعتني كلشي. نمشيو حنا لهنايا ونشعلو عاوتاني ديال هنايا باش نكملو التصوير ديالنا. داكور. هذا بالنسبه للانترفون اللي حنا اكتيفيناه بواحد لونطري فيرتويال. داكشي باش كيطلع لنا يمكن داكشي باش كيطلع لنا داك لو سيناريو ديال الفيزيو فون. بقاش بغيت تستعملها بحال الفيزيو فون، بقاش فيها كليون سيب. حنا نشوفو هاد القضيه من بعد. وعندنا هنا لي سيناريو. هنا سيناريو حنا مديفينين واحد السورتي وواحد فورماسيون. يمكن لك تجي وتكري هنا ان اوتر سيناريو وتسميه اللي بغيتي وتاجوتي فيه كاع اللي بغيتي. باغ اكزومبل تمشي لك نديرو واحد هنايا اجوتي بون اجوتي. داكور. نديرو تيست. كونتيني. نزيدو لي زاباري شنو اللي بغينا نزيدو. نسيليكسيوني لو تيب. باغ اكزومبل انا كونتروليو ان سيناريو ليكليراج. كنختارو لاكسيون. نختارو هاد ليكليراج 1. ديجا اختارينا
اوبن ديفايس هذا غيشعل لنا هذا. ديك الساعه كنديرو اد بروسيس، كنزيدو اون اوتر لومب، كنا نزيدو فولي غولون باش اون فوا كندخلو كان اكزيكوتيو هذا السيناريو، كيطرى داكشي كاع اللي درنا، شعل هادي، طفي هادي، طلع هاد الريدو، اي انسي دو سويت. دوزو لا بارتي ديال لالارم. لالارم كيمكن لنا يكون عندها فيها بار زون، وهنا عندنا لي ديتيكتور اللي عندنا حنايا انستالين. عندنا جوج، عندنا واحد في الدخله في لابورت، وواحد في لا سال دو ريونيون. كلك تخليهم اكتيف، كلك ديزاكتيفيهم. هنا كدير لو كود ديالك باش كتارمي باش كديزارمي. هاد لي سيرفيس ما كاينينش زعما ما خدامينش هنايا بزاف في المغرب. ندوزو الكونتاكت، ما عندنا قلنا فيه ان كليون سيب بحال ان تليفون سيب، بحال التليفون ديال الجران ستريم. يمكن لك تعيط به من هذا، تعيط لشي تليفون في الدار. نديرو حنا باغ اكزومبل فوالا، ها هو دابا كيعيط، كيمكننا ناسيغنيو ليه حتى كاميرا اخرى ويعيط ويهضر معاه ويشوفو. نقطعو حنا من عندنا هنايا، وكيمكن لك تعيط بتليفون اخر، تعيط لهاد ليكرون وتهضر معاه. حاجه اخرى اللي يمكننا نديرو دابا، حنا قلنا يمكن لك تجري بها الدار كامله، سيستيم دالا فيزيوفون، تليفون اي بي، يمكن تفيزيوليزي حتى لي كاميرا. باغ اكزومبل فوسط دير لا كاميرا، وفي وسط الكاميرا هادي باغ لونطري ديالنا، وفي وسط الكاميرا كيخرجوا لك دو بوطون هنايا اللي يمكن لك تجري بهم، تشعل بهم الضوء باش تشعل ديك البلاصه، ولا دير بهم اون اكسيون اللي بغيتي دير بهم. صافي. هنا كاين هاد هنايا سيت مانجمنت ميساج، كلهم كيستعملوهم في تركيا اكثر من هنايا. هنايا في هاد سكيدول الا بغيتي تبروغرامي باغ اكزومبل مع 7 الصباح يطلع الريدو ويشعل الضوء، ومع 8 الليل عاوتاني يهبطو الريدويات. هادشي كله يمكن لك تبروغرامي هنايا في ليكرون ديالك. داكور. وهنا في السيتين بيان سور، وهنا في هادو كاملين يمكن لك بحال كنا شفنا في اللوجيسيال، اللي بغيتي يبان، اللي بغيتي ما يبانش ما يبانش. بحال دابا ديال السيتين ما عندها لو كليون ما عنده لاش يشوفها هنايا. هنا يمكن لك هنايا داكشي كله اللي كنا شفنا باللوجيسيال يمكن لك تعاود تبروغرامي هنايا، تكونفيغوري، تبدل لي باسورد، تبدل شحال من حاجه يمكن لك تبدلها هنايا. فوالا. وهذا هو السيرفر، هوم سيرفر. الهوم سيرفر ديال انترا هو لا ميم شوز. نحلوه، شوف لنا الوسط هنايا كاين لي كونيكتور، لا ميم شوز اللي عندنا في ليكرون تاكتيل تاتش بان ديال انترا. عندنا الكونيكتور ديال كاين اكس، واخا هو ماشي لو ميم كونيكتور ديال كاين اكس. كاين هذا كندخلو هنا فيه البلوس والموان، الاحمر والكحل. هنايا ديال 12 فولت، وهادو ديال لي زونطري ولي سورتي. هو هذا فوالا البواتي اللي كيجي فيه والو. هذا هو هذا لو بواتي ديال لو سيرفر. عندنا لا ميم شوز، الا شفنا هنايا خدينا ليكرون ديال السد وحطينا هذا، غنشوفو بان لا ميم بلاك اللي كاينه في هذا هي هذه. الوغ لو سيرفر اللي كاين هنايا وسط من 7 بوس و 10 بوس هو لو ميم سيرفر اللي كاين عندنا هنايا. الوغ عندنا 12 فولت، عندنا كاين اكس، عندنا الاتش دي ام اي. حتى هذا واخا ما فيه سميتو كنا نبرونشيو ان اكرون نديرو سوري ونافيغيو نشعلو الضو، نهبطو الريدو لا كليم داكشي كله. عندنا لو ريزو و لي زونطري هما شوفهم هنايا، لي زونطري و لي سورتي هادو لي رولي ماش ندخلو فيهم 220. الا كنا باغيين نستعملوهم خاصنا نزيدو ان رولي دو بويسونس اكسترن. داكور. هانتوما كيفاش كتشوفوا لا ميم شوز. هذا بحال السيرفر اللي كاين وسط 7 ولا 10، غير هو ماشي تاتش بان. مابقاش في الاول انت خرجوا هاد لي زيكرون ديال 7 وخرجوا ديال 10. داكور. والناس وكان لابد خصك تحط ان اكرون، لو بري ديالو كيكون شويه زايد، ان اكرون تاكتيل تحطو عندك في الدار باش يمكن لك يكون عندك لاكسي ا ديستونس. الناس بداو كيقولوا زعما حنا بغينا داك لو سيرفر ما بغيناش هاد ليكرون تاكتيل كله. باغ اكزومبل عندي انا ابارتمون ما حتاش ما عنديش كاع حتى فين ندير هاد ليكرون هذا. داكور. بالنسبه للفيلا شويه كيجي في الدخله كيجي زويون وداكشي، مي الوغ خرجوا لا ميم بلاك اللي كاينه لداخل داروها هنايا، وعندك لو ميم اكسي.
حتى هو فيه الفيزيو فون، حتى هو فيه تشوف فيه لي كاميرات، حتى هو فيه سيستيم دالارم، حتى هو تجري به الانستالاسيون كاينيكس. وعندك هاد لي زونطري هادو، هادوك لي زونطري كاملين بحال ليكرون. داكور. لا عندكم اي سؤال خليوه لنا في لتحت في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله.